فيكم عارف هاد الدوري هذا؟ غتعرفوه غير من غلاسكو رينجرز و غلاسكو سيلتيك، هما الفرق ديال مدينة غلاسكو. 40 عام ما فازت به شي فرقة من غير هاد رينجرز و سيلتيك. آخر فرقة فازت فيه في موسم 84-85 هي هادي أبيردين. يعني سيطرة كاملة من الفرق ديال غلاسكو، هاد جوج فرق كانوا مسيطرين وخصوصا سيلتيك. هاد العام الأولى هي هاد هيرتس، هادي بعيدة ب6 النقط على غلاسكو رينجرز. وعدد الفرق اللي كاينين راه فقط 12، 12 الفريق اللي كاين، ولكن راه ما تيلعبوش. ما تيعنيش انهم تيلعبوا 22 ماتش، راه تيلعبوا 3 المباريات كل، مثلا تلعب مع الفريق 3 الماتشات، يعني تيلعبوا 33 جولة. واش كتظن بان هاد هيرتس غادي تكسر لنا هاد؟